Avenue 51. البارح في اللي كنت نتمشى لقيت واحد في الطريق سقساني عليك. ياك؟ اه والله. شكون هذا؟ حابك تامني؟ والله لا، شوف راه في راسي، راه في راسي، تعرفها الراس تاعي شاه. ياك؟ واني ناسيه واه. هي كي تفكره تقول لي. لا لا مش عارف والله، شو راه في راسي اي معليش، كان تفكر كان تلاقاه ولا يعاود نقول له نسقسي اسمه كذا ونقول له. اسمعني بيبيش، ليلة الليلة راني داير حشا، attention تخبرهم ولا راك معروض ها. صاي اسمعني، في الجو راني خبرت بيبيش انت بلاك معروض الحشا انت، attention تخبرهم. même تاني العربي مسكين كنا ندو عليه باطل وكاع، ثاني عرضته قلت له مرحبا بك ومحرقه ثاني مسكين، قلت له ما تخبرهمش بصح انا اللي عليا درته. زي ما يخبروش. هي وانت وجد. وانت وجد حشا في الليل هاو مالك تفكر. نجي. تفكر هاو تجي انت مول الحشا، هيا تهلاي. الله يسهل عليك. ويا عندكو والله انا بنادم كحال خرج. لا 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 ماشي عايزين، ماشي ماشي حاجة والله عظيم. ويا شاشة عاود خرج. انت والله لا صمت الجماعة حي قسم لا ما تلقانيش حي والله ما لا لا خرج هو منا. على ما تسكتش. ماشي انا عمي ولا لا غاديني لا هما ولا ما انا وراني داير حشا راك معروض. ما نجيش. ابوك والله راني داير حشا غروا. اسكت. انا غاديني انا غاديني ويا مسخط. ما شفت واحد كحل؟ ها؟ ما شفت واحد كحل؟ ياك حلوة كل هي واني شي كحل جاي كحل. واش تضحك معك الشرطة؟ عمي وانا لا غاديني انايا هذاك الكحل راهم بيديروا له حشا، انا من بلا كاشيت لا زدت له والو. غير هو تمشى معاك. تمشى معاك. كي قلت لي شفت واحد هنا كحل. واه كحل كان هنا كحل كيما انت. شو؟ واه كحل سنية بيض نيشان. واه، كان نيشان. هنا وهذا ما امنيش dossier موا حبس. كيرو. لا لا. يحشم معك الدولة. الدولة هرتبنا لك غيكون لك intelligent، احشم احشم، خليه خليه ça y est chef، هذه هي اللي هضرناها. ça y est يسمح لنا، بارك الله فيك. عقوبة six mois ندوها انا وهذا ان شاء الله. ها مالك؟ والله لا تبقى عمي. واه صحيح. اسمعوا عندكم هذاك حل ça y est. قضبتك يا السينيغاليو، la police غير تحوس عليك، شاك داير؟ شاني داير خايني ضارب صبله ولا شاني داير؟ يا تهدر عربية وكاع. ايوا قبيلة la police كانوا يحوسوا عليك، انا حسك سينيغالي. اي ما خاصك والو صاحبي. هايا اي روح تروح معايا، روح مرحبا. شاشرا هذا ما سينيغالي ما والو، هذا قاوري عربي. هيا تهلوا في رواحكم. هيا. حقروك ولا لا حقروك؟ دقيقة شوف دقيقة. الو عمي la police. وحنا روا عمي غير كنت نزعق. واه راه معايا داك الكحل اللي قلت لي عليه، وراني حاكمه، رانا هنا نقارعو فيك في الدخلة. راك جاي؟ اي صح انا نقارعو، صح. غادي تروح فيها. نوض، نوض. وجا ها هو هذا هو اللي جبتها قلت لي لك. عليه؟ واه هذا هو، يدي. هي تروحوا معايا في زوج. علاه انا شو دخلني؟ تمشى. بصح عليه المحكمة نهضروا.